البداية كانت مع اختيار الموقع المناسب للبناء اللي هيكون وسط حديقة واسعة ومليانة بالأشجار، وبعدها بينقلوا كل المعدات والأدوات للموقع، وبيستخدموا حفار ضخم وفيه جنازير من حديد عشان تثبت المواد الضخمة اللي بينقلها الحفار. وده لأنه بينقل الأنابيب الخرسانة الكبيرة دي من على الشاحنة، وبيحطوا كل الأنابيب جنب بعض، وبعدها بيستخدم الحفار في تفريغ حمولة رمل من على شاحنة تانية ضخمة، ودي طبعا هيستخدمها في أعمال البناء. وبعد ما بيمهدوا الجزء ده من الأرض، فبيبدأوا يرصوا الأنابيب بالطول بحيث إن كلها تبقى لازقة في بعض، ويعملوا خط أنابيب اسطواني طويل، وبعدها بيبدأوا يردموا فوقها بالرمل الناعم. وبعدين الحفار بيبدأ يشيل الطبقة الأولى من التربة ويشيل الرمل اللي حوالين جذور الشجر، وده طبعا عشان يقدر يوقع الشجر ده بسهولة. وبيعمل كده مع كل أشجار المنطقة دي، وبعدين بيزقها بالمجرفة بتاع الحفار فالشجرة بتقع بكل سهولة. ودلوقتي بقى بياخد الأشجار دي وبيبدأ يقطع الأخشاب عشان يستخدمها في أعمال البناء، وبعدها بيتخلصوا من الأجزاء الزيادة زي الغصون والجذور اللي مش عايزينها. والخطوة الجاية كانت مع تمهيد الأرض وتسويتها، وده بيتم عن طريق حفار بيستخدم الجرافة في تجريف الطبقة الأولى من التربة. والحقيقة إنه هنا مش بيشيل الطبقة الأولى من التربة أو النباتات الضارة بس، لكن كمان بينظف المساحة كلها حرفيا. وبعد ما بيساوي المساحة المطلوبة كلها بيجي دور ماكينة تانية، ودي وظيفتها إنها بتساوي الأرض بشكل أكبر، وبعدها بيستخدموا شاحنات عشان ينقلوا الرمل الزيادة. ودلوقتي بيجي الدور على الشاحنة الضخمة دي، ودي بقى فيها اسطوانة أمامية وفيها أجزاء كتير بارزة منها، ودي بقى فايدتها إنها بتخش جوه التربة وبتكسر الكتل الكبيرة أو الصخرية، وفايدتها بقى إنها بتقلل الفراغات الهوائية اللي فيها، وده بيخلي الأرض والتربة أقوى بكتير، وكمان طبعا بتساعد في تسوية الأرض. واحنا خلاص بقى كده سوينا الأرض وكل حاجة بقت تمام. ندخل بقى في مرحلة جديدة وهي الأساسات بتاعت المبنى نفسه، واللي بتبدأ بخندق بيحفروه بالمساحة المطلوبة، وبيحطوا فيه شدات خشبية بطول الحواف بتاع الخندق، وده عشان يشكلوا القالب اللي هيصبوا فيه الخرسانة بتاع الأساسات. ودلوقتي بيركب شبكة السباكة في خندق برضه تحت الأرض، وده عشان هيبني عليها البيت، فبيركب أنابيب الصرف جنب بعض بشكل قوي جدا. وفي النهاية بيعمل نقطة تفتيش عشان لو حصل مشكلة في السباكة يحلها منها. والمفروض إن كل شبكة السباكة دي هيتردم عليها ويبدأ يبني بعد ما يطلع مواسير التوزيع. ودلوقتي بقى بنروح لمرحلة جديدة وهي البلاطة الخرسانية أو الأساسات. يعني بيجيبوا أسياخ الحديد وبيعملوا بيها شبكة كبيرة جدا، والخطوة دي مهمة عشان تدعم وتقوي الخرسانة فتخلي المبنى يتحمل اللي هيبني عليه. وخلاص كده مساحة البيت كلها اتحددت. دلوقتي بقى بيبدأوا يعملوا الأسمنت اللي هيبنوا بيه. بيجهزوا الخلاطة ويحطوا فيها الخرسانة عشان تخلطها كويس جدا وما ينشفش، وبيدخلوها الموقع وبيبدأوا يصبوها على الأرض وبيوزعوها طبعا في كل مكان. وبعدها العمال بيسووها، ولما بيخلصوا كل حاجة بيسيبوها تنشف، وبعدين بيحطوا مادة عزل ويصبوا فوقها طبقة تانية من الخرسانة ويوزعوها في كل الأركان. وبعد ما بيغطوا المنطقة كلها بالخرسانة بيشيلوا الشدة الخشبية وبيحطوا كام وتد أو مسمار معدني في الخرسانة وهي طرية، وده عشان يحافظ على مكانه في الخرسانة ويستخدموه بعد كده في عملية البناء. ودلوقتي بنشوف الراجل وهو بيستخدم الهليكوبتر، ودي حاجة كده شبه المروحة الضخمة وليها شفرات كبيرة وبتدور بسرعة كبيرة جدا، بيستخدموها في سطح الخرسانة عشان تفتت الحصى وتنعم السطح تماما. وفي التشطيب بقى بتلاقيه ماسك الأداة دي وبيمشي بيها على سطح الخرسانة، وظيفتها برضو إنها تسحب الخرسانة الزيادة وتساوي السطح. ودلوقتي بعد ما الأرضية بقت جاهزة بنروح للمرحلة الجديدة وهي مرحلة البناء الهيكل البيت الخارجي. بنشوفهم وهما بينقلوا كميات من ألواح الخشب بأحجام مختلفة، وبيبدأوا إنهم يعملوا فريمات البيت أو الهيكل بتاعه يعني، وبتتم عن طريق إنهم بيعملوا شبكة كده من الأخشاب لحد ما يكونوا الجدران، وهكذا جدار ورا التاني بنفس الطريقة لحد ما بيعمل شكل الهيكل الخارجي للبيت كله. أما في السقف فبيحطوا ألواح خشب بالعرض جنب بعض لحد ما بيغطوا السطح كله. وشايف المنظر من فوق عامل إزاي؟ هو يمكن بالنسبة لك دلوقتي الشكل مش مفهوم، بس لما يخلص هتفهم كل ده اتعمل ليه. والمرحلة اللي بعدها بتكون تغطية الهيكل الخشبي بألواح خشبية عريضة، وعليها بيحطوا طبقة عازلة لونها أبيض. وفي نفس الوقت بنشوف واحد من العمال في الورشة وهو بيستخدم المنشار الكهربائي عشان يقطع لوح معدني كبير، وبيقطعه بالمساحة المطلوبة وبيركبه على الفريم الخارجي للبيت، وبيفضلوا يرصوا لوح ورا التاني بنفس الطريقة لحد ما بيخلصوا البيت كله وبيوصلوا لمرحلة السقف المايل. وبيبدأوا يرصوا ألواح الخشب بشكل مايل عشان يعملوا الشكل المطلوب لحد ما بيخلصوا السقف كله. ودلوقتي تقريبا البيت كله بقى كامل من بره وشكله بقى خطير. ودلوقتي بقى بنيجي لمرحلة الأبواب والشبابيك، فبنشوف العمال وهم شايلين ألواح الإزاز الكبيرة، وعلى حسب المسافة يبدأوا إنهم ياخدوا الإزاز ويركبوه في المكان المخصص ليه في فريمات الشبابيك. وطبعا لازم يستخدم ميزان مية
عشان يتأكد إن السطح متساوي والمسافة مظبوطة على الشعرة. بيبدأ بقى يثبته بالمسامير والدباسة الكهرباء، وهكذا شباك ورا التاني بيركبوه بنفس الطريقة لحد ما بيعملوا الشبابيك كلها. ولما بيخلصوا بيحطوا حواليها شريط عازل عشان يسدوا الفراغات ويحموا البيت من الرطوبة. ودلوقتي بقى نيجي لمرحلة الأبواب، واللي بتكون برضو معمولة من الإزاز، وبيعملوها بنظام الباب الجرار. فبيركبوا الألواح الإزاز فوق بعض بالشكل المطلوب، وبرضو بيحطوا حوالين الفريم بتاعها مادة عازلة. وبعد كده بندخل على مرحلة حماية السقف، وهنا بنشوف العمال وهم بينقلوا كميات ضخمة من اللفات الغريبة دي، وبياخدوها وبيطلعوا بيها على سطح البيت. ودي بقى طبقة عازلة بيفرشوها على سطح البيت كله عشان يحموا السقف من المطر والمية. ومن فوق بيحط طبقة العزل الأولى دي، وبيحط طبقة عزل تانية لونها أسود. والعازل ده عازل حراري بيحمي المبنى من الحرارة الزيادة إنها تدخل البيت، وبيحافظ على درجة الحرارة جوه البيت. ودي بيثبتوها فوق بالمسامير. وفي نفس الوقت بنشوف العمال تحت وهم بيركبوا طبقات عزل على السطح الخارجي لجدران البيت، وبعد ما بيغطوا بيها البيت كله بيخشوا جوه عشان يكملوا الشغل. وده عن طريق انهم بيبدأوا يدهنوا الجدران من جوه ويشطبوها. اول حاجة العامل بيجيب المعجون، بيبدأ ان هو يغطي بيه الجدار واحدة واحدة، وبعد ما بيغطي الجدران كلها بيدخل على مرحلة جديدة، وبتبدأ بالعامل اللي واقف على الجهاز اللي قدامنا ده، وبيبدأ ان هو يظبطه عشان يطلع ألواح معدنية بمقاسات وأشكال محددة. وبعدها بيحط الألواح المعدنية دي فوق بعض، والألواح دي معمولة من خليط من الألمونيوم والنحاس والفولاذ المطلي. وبالرغم ان لونها اسود مطفي لكنها بتدي منظر شيك ومودرن جدا، والمفروض ان هو يغطي بيها السقف كله. فبيقطعوها بالشكل المظبوط عشان يركبوها، وبيبدأوا انهم يركبوها على السقف لوح ورا التاني، وكل الألواح بتكون جنب بعضها بشكل مايل عشان يتناسب مع السقف، وبيدبسوها مكانها وكمان بيثبتوها بالمسامير. وبعدين ركبوا الإزاز بتاع فتحات الشبابيك اللي على سطح البيت أو السكاي لايت يعني. دلوقتي بنروح لمرحلة تانية جوه البيت وهي تشطيب الأرضية، وبنشوفهم في البداية بيرشوا الأرض تمهيدا لمرحلة الصنفرة، وبيستخدموا الآلة دي اللي وظيفتها إنها بتنعم الأرضية. والآلة دي بتعادل في شغلها 3 آلات في بعض، يعني بتوفر وقت ومجهود كبير جدا. وهنا بنشوف العامل اللي ماسك الصاروخ وراكب فيه صنفرة وعمال يصنفر جزء ورا التاني من الأرض الخرسانة. والموضوع ده بيعملوه عشان يضمنوا إن الأرض تكون مستوية ويقدروا إنهم يركبوا الطبقة الأرضية اللي بعدها، وبيكملوا خطوات الصنفرة لحد ما بيخلصوا خالص. ودلوقتي بعد ما الأرضية بقت جاهزة بيبدأوا إنهم ينقلوا كميات ضخمة من الألواح عشان يستعملوها في المرحلة الأخيرة من التشطيب على الجدران والأرضيات. وبنشوف طبعا في البداية وهما بيبطنوا جوانب الجدران والسقف بطبقة من العازل الحراري، وبعدها بيبدأوا يركبوا ألواح الجبسون بورد على الجدار والأسقف. وعشان يوصلوا للأماكن العالية من الجدار بيستخدموا هنا السقالات. ومن عوامل الأمان هنا إنهم المفروض يكونوا لابسين خوذة حماية ونضارة عشان تحمي عيونهم من التراب اللي بينزل من أماكن الحفر بتاع المسامير. لكن الحقيقة إنهم ما عملوش كده، وده غلط كبير جدا وممكن يسبب مشاكل. المهم إنهم بيبدأوا يثبتوا الألواح جنب بعض، وبيستخدموا المسامير والدريل في العملية دي، وبعدها بيطلعوا على السقالة من تاني عشان يوصلوا للسقف، وبيركبوا ألواح الجبسون بورد على السقف وبيثبتوها بالمسامير برضه. وكمان بيقطعوا الألواح بالمقاسات المطلوبة عشان تناسب مساحات الجدران. والموضوع كان ماشي زي الفل، وكملوا واحدة واحدة لحد ما البيت كله اتغطى بالجبسون بورد. ودلوقتي بندخل على مرحلة أخيرة من التشطيب عشان الشكل الجمالي الأخير. بنشوف العامل وهو بيحط حاجة زي التيب بين الفواصل في السقف، وده عشان يخلي السقف قطعة واحدة ويدهنه كله كأنه جزء واحد. والخطوة دي مهمة جدا في التشطيب عشان يقدروا إنهم يخفوا الفواصل بين كل الألواح. والخطوة دي ممكن تتعمل بطريقتين: أول حاجة التيب اللي انتوا شفتوه هنا ده، أو بمعجون خاص بيدخل بين الفواصل ويخفيها تماما وبعدين يتصنفر بعدها. أما بالنسبة للأركان في السقف فدي عادة بيتم إخفائها بالكرانيش. المهم بنشوف العمال لابسين الرجول اللي قدامنا دي عشان يقدروا يتحكموا في حركتهم ويوصلوا لمستويات عالية من السقف، ويقدروا كمان إنهم يشتغلوا بإيديهم الاتنين، لأنهم بعد ما بيفردوا التيب على فواصل السقف كله بيبدأوا إنهم يدهنوا فوقه بالمعجون عشان يخلوا السقف كله مستوى واحد. وبعدها بينضفوا المكان كله من الأتربة وبيجمعوها وبيرموها بعيد. وبعد كده بقى بيخرجوا على جدران البيت من بره وبيبدأوا إنهم يغطوها بالمعجون، بيفردوها على كل الجدران لحد ما بيخلوها كلها مستوى واحد. وبعدها بيبدأوا يركبوا ألواح الخشب على الجزء الداخلي من السقف. وبعدين بنشوف العامل وهو بيستخدم الطوب والأسمنت عشان يعمل مبنى صغير كده، وهنعرف بعد شوية ده هيبقى ايه. وفي نفس الوقت كل العمال شغالين في التشطيبات الداخلية للبيت وبيعملوا أجزاء المطبخ والحمام بشكل مودرن جدا. ودلوقتي بنشوف مجموعة تانية وهم جايبين ألواح الخشب وبيعملوا بيها سلم داخلي جوه البيت بحيث إن هو يوصل للدور التاني. وهنا بقى بنشوف العمال وهم بياخدوا مقاسات على الجدار الجانبي
وبعدين بيقطعوا ألواح الجبس على المقاسات اللي رفعوها، وبيستخدموا آلة التقطيع دي، والآلة دي دقيقة جدا في التقطيع وبتقطع في خط مستقيم بالظبط. وبيعملوا زي فريم مفرغ كده على جوانب السلم، وبعدها بيدهنوا الحواف بتاعته بالمعجون عشان يخفوا الآثار بتاع الحفر وترجع مستوية من تاني. وفي نفس الوقت كان النجار بيعمل درجات السلم، ودي اللي هيركبوها فوق كل درجة، وبيلزق ألواح الخشب كل جزء جنب التاني، وبعدها بيروحوا يركبوا درجات السلم، ولما يتأكدوا إنها ركبت كويس بيصنفروها بصنفرة الكهرباء. ودلوقتي بندخل على مرحلة جديدة وهتكون في الجزء الخارجي من البيت. بنشوفهم هما بينقلوا ألواح خشب كتيرة، وفي نفس الوقت بينقلوا كمية كبيرة جدا من أسياخ الحديد، وبيبدأوا يحفروا خندق بمسافات طويلة على الأرض اللي قصاد مدخل البيت، وبيدقوا فيها ألواح خشب عشان تكون زي الأوتاد بتاعة التثبيت كده، وده تمهيدا للي هيعملوه دلوقتي. وبعدين بيعملوا زي شبكة ألواح بالطول والعرض ومربوطين كلهم مع بعض، ودي اللي هتكون الشدة الخشبية. وبرضه بيعملوا بأسياخ الحديد شبكة وبيلحموها مع بعض باللحام عشان كلها تكون ثابتة مع بعض، وبيحطوا شبكة الحديد في شدة الخشب اللي عملوها. ودلوقتي بيجيبوا خلاطة الخرسانة، بيبدأوا إنهم يصبوا الخرسانة على المساحة دي وبيوزعوها كويس جدا عشان كل الفراغات تتملي. ودي بتكون أرضية الممر اللي بيعملوه قدام أرض مدخل البيت، وبتكون ممتدة لحد الشارع الأمامي، وبيفردوها وبيوزعوا الخرسانة مرة واتنين عشان يخلوا كل الأجزاء متساوية ومفرودة وتغطي كل المساحات. وهنا تقريبا كل حاجة بتكون خلصت وقربنا جدا من الشكل النهائي بتاع البيت، لكن لسه بيفضل الجزء الأخير وهو الحديقة اللي قدام البيت. فبنشوف العمال وهم بينقلوا الرمل من المحاجر على الشاحنات العملاقة دي، وبيروحوا بيها على الموقع وبيفضوها هناك في الحديقة، وبيبدأوا إنهم يفردوها على الأرض. وفي نفس الوقت بتكون الشاحنات الضخمة دي بتستخدم التروس بتاعة العجل في فرد الرمل وتقليبه، وده نوع من تقليب التربة عشان يمهدوها للزراعة. وهنا بيعملوا المرحلة الأخيرة وهي زرع مكعبات خضراء في الأرض، وبتكون عبارة عن حشائش مربوطة مع بعض عشان يحطوها في الأرض ويخلوا شكل الحديقة زي ما هم عايزين. وفي نفس الوقت بيزرعوا أشجار ونباتات عشان يغطوا المساحة بتاعة الحديقة كلها باللون الأخضر والشكل كله يكمل. وفي النهاية بنشوف شكل البيت أو الفيلا بعد ما كملوا الحديقة كلها، وحطوا ألواح جبس على الأجزاء الخارجية من البيت زي الممر وحوالين حمام السباحة، وحطوا بلاطات باللون الأسود في الجزء الخارجي للبيت، وحطوا حواليها أحواض جانبية وزرعوا فيها أشجار صغيرة في كل الأركان الخارجية للبيت، يعني كأنه سور من الأشجار كده. والحقيقة بقى إنه في النهاية شكل الفيلا بقى جامد جدا، وبالرغم إنها أخدت أقل من شهرين في البناء لكن فيها كل حاجة معمولة بدقة وتفاصيل كتيرة جدا، وجزء حمام السباحة اللي بقى رهيب جدا والمية الصافية اللي جواه، وطبعا أماكن القعدات اللي عملوها حواليه. وفي النهاية شكل الفيلا كلها بقى جميل ومتناسق جدا، ومن وجهة نظري ما فيهاش أي عيوب أو مشاكل. فيا ترى أنت كمان إيه وجهة نظرك؟ اكتب لنا دلوقتي في الكومنتات وقول لنا إيه رأيك في المشروع ده، وقولوا لي كمان عايزين تشوفوا إيه في المشاريع اللي جاية. وبس كده هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، ولو الفيديو ده عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا معانا دلوقتي في القناة، واشوفكم الفيديو الجاي.